رجع لكم جديد في صبحيتنا اليوم، زلنا متواصلين معاكم، متواصلين بالجمال بالتجميل. نعرفوا اللي السيدات ديما تفرج فينا وديما يتبعوا فقره ال beauté اللي تودهم ب des astuces واللي تودهم بنصائح ثمينة. الحقيقة ايمان العبيدي هي خبيرة التجميل اللي كانت معنا في 2019، باش تواصل معنا زاد في 2020 بما انه الناس تحبها وعندها متابعين كبار. هذاك علاش سعيدة جدا باستقبال ايمان. اهلا وسهلا، صباح النور. مرحبا زينوبه، ان شاء الله عامك مبروك. ان شاء الله عامك مبروك، ان شاء الله عام سعيد على المراة التونسيه، وان شاء الله الناس الكل يا ربي عام جديد مزيان برشا. Bonne année، كيفاش عدلك العام؟ وين عديت راس العام؟ عام مزيان، اخره تعديته معاكم. تجربه حلوة برشا، الماكلة البنينه نتاع الشيف، variété اللي عندنا في l'émission، كلنا محلينا محلينا. عام تعدى مزيان، اخره تعدى مزيان، وان شاء الله جديد. ان شاء الله هذه البداية. او بديت بالجمعة، قلت لهم انا لاول حلقة في 2020 جمعه، ان شاء الله جمعه مباركة على الناس اللي تفرج فينا. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله نهار فضيل بينا فيه الصبحية حلوة، وان شاء الله يا ربي من حسن الى احسن. ان شاء الله يا ربي. اليوم نحكيو اي tendance. اليوم نحكيو bien sûr مادام استقبلنا العام جديد باش نستقبلوا les tendances 2020. 2020 باش نبداو نحكيو على الماكياج. 2020 الايلاينر يواصل معنا، ال eye-liner graphique يخرج بارز برشا في 2020 وما يستحقش معاه برشا ماكياج. نمشيو يعني les tendances كيما قلنا، حكينا المرة اللي فاتت، قلنا راهو من 2019 يواصل 2020 ال contouring قاعد ينقص. يعني قاعدوا نلاحظوا ال contouring قاعد ينقص برشا، تخرج les traits naturels. les traits naturels. الالوان نتاع ال fard à paupières قاعدة تميل tout ce qui est مستحمر، يعني حتى البني سنين نعملوه مستحمر شوية مع ماسكارا، مع يعني مع نقولوا احنا شوافر كثيفة ومليانة. سنين زاد ال rouge à lèvres، ال rouge كامل ماشي، mais الاكثر انا نشوفوا يا look نلقاو فيه مثلا نلقاو عاملين العينين مزيانين كاملين من غير ايلاينر وفم بارز، يا نلقاو العينين مخدومين بالقدا وعندنا nude في الفم. بالنسبة للشعر سنة يتواصل في فصل الشتاء 2020 l'acajou tendance، mais ديما نقول راهو لازم نشاوروا خبير التجميل ولا اللي باش نمشيو له للصالون باش ينصحنا شنو ال couleur تمشي معنا مع ال peau. خاطر مش اي couleur تمشي معنا، معناها OK l'acajou خارجه، مش اي عبد ينجم يعمل l'acajou في شعره. Mais سني par contre tout ce qui est cendré رجع وخر شوية، و tout ce qui est doré طلع، يعني tout ce qui يجيب البهجه، tout ce qui est blanc moyen doré، الالوان هذيك. الالوان الزاهيه الحلوه. الالوان الزاهيه. رجع ال silver ما عادش موجود، يعني اكثر حاجة حتى في les podiums نراو les mannequins بالالوان نتاع ال marron chocolat اللي خارج برشا، نراو le brun كيما حكينا المرة اللي فاتت، نراو ال blond doré. donc les tendances هذوما 2020 راهو قاعدين خارج برشا tout ce qui est à doré. كيف كيف زاده فوق العينين ال glitter. ال glitter علاش مشينا من doré لل glitter؟ كانوا عندهم علاقة ببعضهم. ال glitter كان قبل يعني نراو فيه tendance العوام الكل، mais سنة كان يخلطوه في وسط ال fard à paupières. سنة العين كاملة زينوبه كلها بال glitter خارج tendance. كان رجعنا للتسعينات وزيد الالوان tout ce qui est pêche، tout ce qui est orange خارج برشا. الالوان الزاهيه. الالوان الزاهيه tendance ياسر مزيانين. استقبلنا 2020 parce que حاجات gaies وحلوه برشا، وان شاء الله يا ربي ديما ديما فرحانين وديما les ondes positives على وجوهنا. من المكياج تفهم العبد فرحان وهكا، من المكياج، من الشعر، من الضحكة المزيانه، من كل شيء، يعني من لهوه المراة بروحها. المراة ديما مزيانه، les tendances راهو يعاونونا، اما ديما احنا نقعدوا نشوفوا شنو اللي يواتينا. Bien sûr اللي تحب روحها ان تنجم تتبع les tendances وتقعد ديما نقول تبع ال couleur de peau نتاعها شنو يواتيها، وشعرها شنو اللي يعني شنو هي اللي يخرج عليها وكا. Voilà، donc نوعدوا السادة المشاهدين ايمان انه باش نكونوا ديما متواجدين، ايمان باش تكون معاكم ديما في les astuces beauté، في النصائح التجميل. اللي يحب bien sûr يسالك على اي حاجة نجم يبعث لنا على ال page officielle نتاعنا تلفزه تي في، والا تحت ال rubrique هذيا في ال page يحط لنا les commentaires، les sujets اللي يحبوا يسمعوهم او يحبوا يتعرفوا عليهم. ممكن نحكيو des ongles، نحكيو على البشره، نحكيو على كل ما يهم المراة في العالم الكل اللي يتفرج فينا. مرحبا زاده بالدول المغرب العربي، خاطر الحقيقة مشكورة راسلنا من الجزائر، نسلموا على اهالينا في الجزائر وعلى اهالينا في المغرب. Donc احنا موجودين ديما ب les astuces حاضرين. Donc عندنا produit. يعني هو يبيض السنين للناس اللي تعاني من الدخان، من يعني تتكيف برشا، donc عندها ريحه خايبة في الفم، عندها شوية صفوريه. produit هذا ساهل برشا وسومه معقول برشا، 29 دينار، ومعاه 29 دينار، donc في متناول الناس الكل، وراوي efficacité ملحوظه. dès que نبداو نستعملوا فيه من الجمعة الاولى نلاحظوا la différence. ال produit هذا juste بال brosse à dents زينوبه نعملوا حكه باهيه لسنينا، كاين dentifrice نحطوا juste. voilà، ننصحكم تستعملوه، بالحق c'est très efficace و c'est un produit bio. ديما نقول راهو tout ce qui est bio راهو ينفعنا وما يضرنيش. d'accord، donc اللي يحب يكماندي عليه، bien sûr الارقام اسفل الشاشه، تنجموا تطلبوا الارقام هذوكم، livraison gratuite حتىكش اللي توصلكم للدار. ال produit الثاني؟ donc عندنا l'antidouleur. هذه الناس تلعب sport، ناس عندها شوية برد، ناس تعاني يعني تلقى شوية وجيعه، هذا زاده efficace، بالوقت نجمو نستعملوه ويعطينا يعني فعال. هذايا produit ب 49 ومعاه صابونه offre للي باش يشريه. اللي باش يشري، donc للي كيما قلت انت اللي عنده مشكلة في البرد، اللي يقدم عوج مثلا، عنده faux mouvement عملو. voilà. هذا اللي donc السوم 49 قلت انا، معاه صابونه. معاه صابونه offerte. كيف كيف كيما قلنا، كيما ال produit نتاع السنين، نتاع تنظيف السنين، كيما ال produit هذايا نتاع الوجايع تلقاو bien sûr عندنا. نقدموا لكم des produits جدد bio، ومرحبا بكم ديما. كما قلت زينب، يعاودوا يرجعوا لنا اذا فما يعني بعض التساؤلات، يعاودوا يرجعوا لنا. ولا على teinture ولا على coloration et cetera، مرحبا بكم الناس الكل. les produits هذوما bien sûr كيما قلت لكم، اللي يحب يكماندي عليهم، livraison gratuite، توصلهم حتى كش بالدار من غير حتى فلوس، sauf que 29 دينار لل produit نتاع السنين، 49 دينار لل produit الثاني اللي هو voilà ومعاه الصابونه. الارقام اسفل الشاشه. مازلنا باش نرجعوا، مازلنا باش نلتحقوا بالشيف، نشوفوا وين وصل الشيف، لكن هذا الكل بعد ال publicité.